سلام. الوغ لا بروميير فوا ندير فيديو ني حابه نتقاسم معكم هاد لونطرومي. دونك عندنا بسكوي نيمبورط كال بسكوي. انا خيرت هدايا كوكيز كان عندي في الدار. دونك رحيتو بيدي برك فتتو، زدت معاه اون كويير تاع لا مارغارين دوبتها، نخلطهم بيان. دونك فوالا نخلط، ما لازمش نفتتوه بزاف هذاك البسكوي، ملاح يقعدوا شويه هذوك لي مورسو باش يجينا انكروستي. نخلطو ندخلو الزبده لا مارغارين بيان. بعد نجيبو ان سيركل ولا اللي عندكم، لو مول اللي عندكم. انا عندي هدايا صغير هذوك تاع 15 ميل واقيل. لو بلو بتي كاينها في الكور، كاين في الغون، في الكاري. دونك نفرغ هذاك البسكوي مع الزبده تاعنا، نسي نسقمهم بيان. فوالا نسقمهم تري بيان باش يجو كامل يونيفورم. نسقمهم ومن بعد عندي هنا حبه بنان. بون هذا رفد لي ميم با حبه، نقطعهم دي رونديل ونستفهم توتو تور تاع لو كور هذاك. فوالا نستفهم بيان. فوالا جيسبر يتبان لكم. من بعد نحطوه فريجيدير لو طون نكملو نوجدو لاباري ديالنا. راح نديروها من الفوق. هي بصح سيت اون كريم تشيز، انا نديرها شغل اون كريم تشيز، ندير بها لي تشيز كيك. دونك عندنا كاس تاع لا شونتيي وكاس نحو منو ندوا تاع الحليب يكون بارد بيان سور. نخلطو تري بيان ونحطو كوتي الفرامج اللي عندكم. انا راني حندير فرomاج ريجيم واني حندير فرomاج بورسيون. دونك نتي واش عندك، تقدري تزيدي كيري، تقدري باش كيري، تقدري ميم طلعي اسمها هذيك لا كريم بطوش، وليو ديري كريم فريش ديري بطوش. دونك فوالا نزيدو فرomاج ريجيم باطا. انا درت باطا دابيتود ندير 3 كيكون مول كبيره، ندير 3 حتى ل 4. دونك عندي مول صغير. ياغورت ناتور تاني يمدلها نغو، ينقص شويه هذيك الحلاوه تاع لا شانتيي. دونك نخلطو تري بيان باش يذوب لنا شويه داك الفرماج باسكو هذا شويه يابس. لوط كوتي راح ندير كاس سكر، نديرو فوق النار باش نديرو الكراميل، لا صوص كراميل ديالنا. دونك نحطو فوق النار يدوبلي. كي يدوب نزيدلو مغرفه تاع مارغارين. انا ندير لابيل ولا فلوريال اللي عندكم، اون كويير. نخلطو تري بيان. اون باراليل عندي كاس حليب درتلو مغرفه تاع مايزينا، نزيدو لداخل مي اور دو فو، شغل ندنيوه على ندنيوه على النار سينو فوالا. دونك نخلطها تتولينا لا صوص كراميل. نزيدو شويه ملح. بون ما خرجتليش تاع الملح نزيدو شويه ملح. دونك من بعد ناخذوا هذيك الكراميل نديروها فوق هذاك البسكوي والبانان اللي كنا خرجناه من الفريجيدير. فوالا نسقموه شويه نسويوه. فوالا كشي تبان. من بعد نرجعوه الفريجيدير يجمد اونفيرون بالك نقولوا 20 مينوت ولا حتى يشد روحو شويه. درتو في كونجيلاتور ما كانش عندي الوقت. من بعد نحط لاباري تاعي تاع الفرماج، ومن بعد نحطها نسقمها تري بيان ونردها للفوغ. بلوتو باردون نردها فريجيدير، نردها تاني واحد هكداك واحد 30 مينوت ولا حتى تشد روحها بيان فمام با. بعد ناخذ هذيك الكراميل اللي قعدت لي، نزيد لها شويه حليب ونزيدها من الفوق، نخليها تبرد تري بيان. بعد بالموس نسيي نحيها بلا عقل. انا ما خليتهاش تبرد بزاف، ما كانش عندي الوقت. دونك بالموس نسيي نفتحها بالعقل، نحلها بالعقل، نديتاشيها على المول. فوالا دونك نحيتها بالعقل. فوالا شوفوا ماهيش جمدت لي تري بيان مي معليش. دونك انا طلعت شويه لا شونتيي، طلعت كاس نورمال شونتيي بالحليب وانا رايحه نبوشي. دونك الا قعدت لكم نتوما يا باتوسي، انا دابيتود تقعد لي اليوم ما قعدت ليش باسكو ما استعملتش بزاف هذوك لي فيغ
سي دي فيرين، سي با دي فيغاو ولا ماشي تاع الماء ولا تاع الجو ولا جوغ كيسان صغار، يعطونا ببغي نص كاس العادي، كيل صغير. فوالا درت كيل صغير. دونك نبوشي. من بعد ما بوشيت عندي شويه كاوكاو، كم الكراميل تتفاهم بيان مع الكاوكاو. انا حنديكوري بالكاوكاو من الفوق. فوالا هذا هو لونترومي تاعنا، بانان كراميل بلو بانو في بي. جيسبر يعجبكم. فوالا وهاوليك مقسوم. على بروشين، بيزو.